لو عندك حماية وحرس ما طبروك، بس يا علي لوحدك خلصت عمرك. المثلك كون مني يصلي بالمحراب، ألف حارس بحارس واقف بظهرك. خليفة وحاكم الدولة وعظيم الشان، للمسجد شلون تروح بس وحدك؟ 100 ناقة كون ببابك التانيك، وتنسد الشوارع كون تتحرك، وكون الكوفة من تطلع الطب انذار. خليفة رسول الله وهذا من حقك، ولازم ناقتك تركض وراها الناس، خلها يا علي بالناقة تتبرك. وللمسجد إذا طبيت تحذر كون حسين بظهرك وعباسك بصدرك، وخل مالك وقنبر يدفعون الناس، كل شي يصير خوفا واحد يغدرك. وخلها الناس تهتف لك بعالي الصوت، خلها الناس تهتف لك بعالي الصوت، شكو بيها خليفة وناسك تحبك. ومن تقضي الصلاة انتج يا أبو حسين، ومن كثر الحرس ما يلمح وجهك، ومن بين الحماية تمتشفك كون، وتكسر الناس تبوس بجفك. يا حاكم يجي يتمشى بين الناس، يا أبو حسين والله تحيرت بأمرك. ايش قد لبسوا بثوبك يا علي الكرار، وش قد دورت بس ما شفت مثلك. شفت وين الرخيص محاوطة الناس، والتتحيط هاي الفقرة كل همك. لو نايم مثلهم بالقصر مولاي، كا ما قدر واحد يا علي طبرك، كا ما قدر واحد يا علي طبرك.